بكم في كوزينتي كوزينة دو توت لي بون مامون. اليوم نشوفوا طريقة تحضير دي مافين او طون. لهذه الكيفية نحتاج ان مول امبرانت نكون يدمتهم بالزبدة نوجدهم ونحطهم. بوغ ما بات نحتاج 200 غرام فرينة فيها نص مغرفة قهوة تاع لا لوفور وشوية ملح. نحتاج نص كاس تاع زيت، كاس حليب باش نطم به، ونحتاج 100 غرام تاع جبن طري. لا فارس هنايا عندي 300 غرام تاع بصل قطعتها رقيقه وطيبتها في الزيت في مغرفه زيت. ما ديروا لها لا ملح لا والو في الطياب باش ما تتلق لكمش الماء، خلوا لها ان فو فيف وشحطوها باش تشم برك طياب. هنا راني وجدتها حطيت معها شويه ملح وشويه فلفل كحل. نحتاج اون باركيت دو فروماج ريجيم جبن طري، نسحق كميه من الثوم، نحتاج زوج مغرفات ابوبخي تاع معدنوس مقطع، ونحتاج كاستي تاع حليب. نجوزو لطريقه التقديم. نبداو نوجدو لا كريم تاعنا ونحوها من الطريق. نحكمو لا باركيت تاع لو فروماج ريجيم، نزيدولو كاس تاع الحليب ونحلوه فيه غير شويه باش تتجانس برك. نروح نضيف قلنا 300 غرام تاع البصل اللي جوزتهم في مغرفه الزيت مع قرصه ملح وقرصه فلفل كحل. نضيف كميه تاع الثوم الا سبتو طون ناتور ديروا طون ناتور. انا درت طون الويل قطرته مليح حطيت تقريبا 80 غرام. قد ما ديروا الثوم قد ما تجيكم لا فارس بنينه. وهنايا شويه معدنوس مقطع رقيق رقيق. ونروح نبريباري لا بات. نحكم لا فارين لا لوفور ou le pincé pardon la pincée de sel. نضيف نص كاس تاع الزيت ما يعادل تقريبا 6 مغارف تاع ماكله، ونزيد الكميه تاع الفرomاج ونبسسها مليح مليح. راني دخلت المكونات تاعي في لا فارين. نروح نطمها. جو فيرس قبل نص كاس حليب ونشوف. هنايا الحليب كما قلت لكم او قعد النص، استعملت ابوبخي نص يسمى 6 مغارف هكذاك تاع الحليب. نطمها مليح نخليها ترتاح. نرش ابان لو بلان دو طرافاي ونحلها رقيقه بزاف. فوالا لا بات تاعنا حليتها كما راكم تشوفوا. شوفوا شحال رقيقه باش تطيب بالخف وما تجيش معجنه. Je prends chaque disque où je fonce بهم mes empreintes. Bon, j'ai foncé mes empreintes. نروح نعمر لا فارس تاعي. مما فينا راني عمرتهم. نروح نطيبهم في ان فور بريشوفي على 200 درجه ومن بعد نتلاقاو. مي بيتي مافين راهم طابو. حطيتهم طابو بوندون 13 مينوت à 200 دوغري. شعلت لهم لتحت ومن بعد زدت شعلت لهم 5 دقائق باش ينشفوا برك من الفوق. بيان سور بوغ فيريفي لا كويسون ساعفوهم غير بالعقل راهم ما يلصقوش. شوفوا ديروا لهم غير هكذا افيك ان كوتو. نتوما ما تخرجوهمش، خليوهم يبردوا 3 دقائق يحكموا روحهم ونخرجوهم. هي واجده. تقدروا تكونسوميوهم سخونين ولا باردين. بالصحه عليكم وان شاء الله تنجحوا في طريقه الاعداد. ميرسي.